السلام عليكم البنات، وكي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين مهنيين ناشطين ماشطين؟ الحاله ديالكم هي هذيك؟ الحمد لله يا اخواني الكرام. كي دايرين نتوما؟ كنتمنى من كل قلبي تكونوا بخير وعلى خير وتكونوا ناشطين ماشطين، والحاله هي هذيك. حبيبتي واخواني الكرام، كنقول لكم شكرا على التعاليق الزوينه، شكرا على جيم اللي دار جيم. الله يجعلها ليه ميزان حسناته حبيباتي، ولا لا يخطيكم عليا. شكرا على المتابعه ديالكم، فبكم نتوما حنا غاديين وبكم نتوما حنا هابطين، ونتمنى ان شاء الله نكونوا من اللي طالعين يا ربي. وهذا الشيء اللي كاين حبيباتي. الله يرحمنا ويرحم جميع الموتى المسلمين، والله يشافي حتى دوك الناس اللي مرض، الله يجعلهم من اهل الجنات، واللي ماتوا تا هما الله يرحمهم يا ربي، واللي عنده شي ازمه الله يفك عليه. اليوم جيت نوريكم الصراحه الطريقه ديال الحامض كيفاش كندير ليه. ما كيدار فيه لا مال حتى شي حاجه، الطريقه اللي هي زوينه. وخد الحامض راه جبته شي سيمانه ولا جوج سيمانات وكثر، هو في الثلاجه. جبته راه كان خضر، دابا راه والله صفر حيت كان الحامض شويه غالي. المهم هنا عندي كيلو ديال الحامض، كيلو وقيله فايت كيلو. هنا عندي القراعي ها هما. الحامض اللي كيبرك عام عامين 3 سنين 5 سنين 6 سنين ما كيخسر، ما كيوقع عليه حتى شي حاجه. هنا عندي واحد شويه الزيت. هنا عندي الملحه اللي ضروري منها. هاد الحامض البنات خصكم تغسلوه وتنشفوه، ما يكونش فيه البنات كاع الماء، حيت الا فيه الماء كيخسر هاد الحامض. اللي غادي ندير معكم بهذه الطريقه هذه، كنقسمها على بحال هكايا. انا غادي نوريكم كنقسموها تيبقى شاده لينا غير تحت شويه. ها شفتوا كيفاش البنات؟ ها هي، ها كنحلها بحال هكا. كنشد البنات كنحلوها كامله بحال هكايا، شفتوها كتبقى محلوله بحال هكا. ايوا البنات، ومن بعد كنحلو كامل. كنحيد لي غير هادي وندير لي بحال هكا. ما عرفت وقيله هادي وقيله ما فيهاش خاويه. المهم راه شفت البنات كيجي هاد الحامض راه شحال من عام وانا كندير ليه هاد الطريقه هادي. كنحيد غير هادي لي الفوق صافي، كنبقى غادا بحال هكايا. لا بالنسبه للفلفله لا بالنسبه لكلشي، ما كنديرش فيها الماء كاع نهائيا. كنبقى غادا بحال هكا كنقسمها. كيجي زوين البنات هاد الحامض. المهم ما كيدارش فيه الماء. مقدرش البنات مع يدي كتخوي بيا قاصحه. المهم غادي نوريكم. ها نتوما شفتوها؟ كنشد البنات هاد الملحه غير ديروها كاع ما تخافوا. كندير لها بحال هكايا، كنعمرها بحال هكا بالملحه، وكندير لها بحال هكا. واخا عندي قرعه الصراحه صغيره بزاف. هاد القرعه خص يكونوا القراعي الا عندكم كبارين. عطا الله حنا عندنا مول الخبز كارم، ها مول كلشي كيغوت، كلشي مساكن كيترزقوا على الله يسهل عليهم. الدلاح حتى هو دايره 5 دراهم، قالك الدلاحه هي ما عرفت كي دايره الدلاح ديال 5 دراهم. صافي كتعمروا بحال هكا البنات بالملحه. نحاول نزاحمو لان غادي يهبط كامل، غيهبط. حيت هذاك الحامض نتوما غتشوفوا مره غنشد لكم اللقطات ملي غيبات، راه غتشوفوا كي غيولي. المهم خصكم تعمروا هاد الجناب هادو بالملحه. الملحه غير ديروها كيجي واعر. ما عرفتش واش غتدخل ليا وحده اخرى ولا صافي، راه مازال غادي يزيد يهبط. المهم البنات غادي نكمل معكم، نقطعو كامل ونرجع معكم ان شاء الله. المهم البنات ها نتوما راه درتو هنايا ودرت ليه الملحه. شوف باكيه راه شاط ليا منه شويه، ولكن ماشي شاط، غنديرو ان شاء الله. هنا درت 3 القراعي، راه مازال غادي يهبط. ما ديروش فيه الماء الا بغيتو يجيكم الحامض واعر. راه ما كيخسر ما حتى شي حاجه. غنحطوه هنايا مره ملي ندير شي وصفه ان شاء الله غنشاركها معكم. 2 قراعي غندير فيها اليازير اللي هو بغيتو ديروا ورقه سيدنا موسى ديروها، بغيتو ديروا الزعتر سوا كيجي فيه زوين. المهم وعندي هنا الثومه. ها نتوما الثومه غنديرها بقشورها، اللي باغي الثومه، اللي ما باغيش ما يديرهاش. حتى البنات هي الثومه غير حليتها حتى هي درت لها بحال هكا. المهم هانتوما درت فيها الثومه كتجي فيه تا هو زوين. ما درتش فيها اليازير وهذا 2 قراعي غندير فيهم الثومه واليازير، وحده ما درتوش فيها. هانتوما شفتوا؟ دابا غادي نديرو ان شاء الله هاد الزيت، هاد الكاس ها صغير البنات غادي نقسموه. اللي عندو زيت العود يديرو. انا غادي ندير غير هاد زيت المائده، هو اللي عندي. ما عنديش زيت العود الصراحه. زيت العود ما كاينش الضر، راه ما كاين والو. من بعد ما درت ليا زير والثومه غنشد هاد المليحه. هاد المليحه غير ديروها راه كيجي واعر كتعسلو.
ومره غادي يبقى يهبط. هانتوما هاد شويه الملحه اللي بقات غادي نديروها من الفوق بحال هكايا. عرفتي هاد الحامض كيجي واعر البنات، كيجي فن ما تشبعوش منه. ممنوع ديروا الماء. الماء الا درتو الماء غير كاين اللي كيديروا في الماء، انا ما كيعجبنيش بالماء. المهم ان شاء الله المره الجايه غندير معكم الطرق هاد الفلفله، غتشوفوني غنرقد معكم الفلفله. كاين اللي كيدير فيه الخل، انا ما كنديرش فيه الخل، كنخليه غير بحال هكا نسموه بورقه سيدنا موسى، الزعتر باش ما بغيتو، الثومه. دابا غادي نسدو، ما غاديش نبقى نحل عليه، نخليه بحال هكايا صافي نزيرو. هانتوما شفتوا ديك الزويته راه بقات لتحت هي. ومره غنبقى ندير بحال هكايا، شفتوا مره بحال هكا ملي بات ندير ليه عاوتاني بحال هكايا. هانتوما زيروا القراعي بزاف وديروا بحال هكا. هانتوما مره ديروا ديك الزويته ها باش تجي من الفوق صافي. غنحطوه هنا مره نبقى ندير ليه بحال هكا، راه غادي يطيب. ايوا هادشي اللي كاين البنات. كنتمنى الطريقه اللي درت ديال الحامض تعجبكم، ديال طرقه الحامض اللي كتجي زوينه. حتى بالنسبه للثومه مازال غادي ندير لكم واحد الوصفه بالثومه اللي باغي يحتفظ بها، كتبرك حتى هي شحال ما كتخسر ما حتى شي حاجه. وديال الفلفله، وان شاء الله بتشجيعاتكم يعني بالتشجيعات وبالكومونتير الزوينه اللي كتكتبوا ليا، فان شاء الله نتشجعوا نزيدوا لقدام. والله يخطيكم عليا حبيباتي واخواني الكرام، الله يسهل عليكم. كل ما كيدير ليا جيم الله يديرها، الله يجعلها لي في ميزان حسناته. والناس اللي كيبغيني كنقول لكم شكرا لكم، شكرا لكم. حتى اللي ما كيبغونيش، حيت الناس الزوينين كثار بزاف. الشيء اللي كاين البنات التليفون تقطع ليا حيت عامر. المهم كنقول لكم حاولوا الناس مساكن، راه كاين المرض بزاف البنات، حاولوا ديروا المعقم وديروا الكمامه. والانسان يدير، راه كاين الحجر الصحي، يعني راه كاين المرض كثير. وعرفنا الناس عزازين علينا اللي مرضين بهذا الوباء مساكن راه تكرفسوا بزاف. فكنقول لكم حاولوا تجنبوا التجمعات، وحاولوا راه هذا المرض راه الله يستر، كاين اللي كيجي وما كيستحملوش كيديه. بحال درتو الجلبه بحال ما درتوهاش. حاولوا ديروا يعني التباعد، وحاولوا والله يشافينا ويشافي جميع المرضى المسلمين. وهذه هي الوصفه اللي درت معكم اليوم ديال الحامض اللي كيكون مرقد بدون ماء بالاعشاب، كيجي صحي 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 وغادي يعجبكم. يلا حبيباتي، راه كثرت من الهضره فيا الهضره بزاف. حتى الفيديو الجاي بتشجيعاتكم وبالمشاهده ديالكم للفيديو من الاول حتى الاخر، حنا كنتشجعوا. وكنقول لكم الله يرحم لكم الوالدين، وشكرا شكرا. والله يبعد علينا ويبعد عليكم السيئات ويبعد علينا هذا الوباء يا رب العالمين. ويلا حبيباتي واخواني الكرام، حتى الفيديو الجاي كنموت عليكم والهلا يخطيكم عليا. الى اللقاء بنات. انا راه قلت لكم واحد الكلمه، قلت لكم زعما بحال اللي دق البرا بحال اللي ما دقهاش. ضروري المناعه كما كيقولوا تكون زعما المناعه، الانسان تيجمع المناعه ديالو. واخا بلا ندق البرا خاصو يكون ماشي يقولها دقيت البرا وراه صافي راه ما بقاش المرض وهذا. لا، اللي دق البرا ولا اللي ما دقهاش خاصو يحتفظ. ونسيروا ديروا الجلبه ديال كورونا، راه يعني ما كدير حتى شي حاجه. ديروا الجلبه راه خفيفه وظريفه ما كتاثر ما حتى شي حاجه. البنات كاع درناها الحمد لله والشكر لله. ديروا الجلبه ديالكم، واخا كيقولوا راه جلبنا وداكشي راه ما كاين المرض، لا. ديروا الحجر الصحي يعني، وديروا الكمامه، وديروا عقموا يديكم. واخا دقيتوا البرا يعني تقولوا صافي، لا الواحد يدير احتياط ديالو. وسيروا دقوا البرا كاملين. وشعارنا دائما الصحه ما كاينش بحالها. ويلا حبيباتي واخواني الكرام، الشيء اللي كاين البنات التليفون تقطع ليا حيت عامر. المهم كنقول لكم حاولوا الناس مساكن، راه كاين المرض بزاف البنات، حاولوا ديروا المعقم وديروا الكمامه. والانسان يدير، راه كاين الحجر الصحي، يعني راه كاين المرض كثير. وعرفنا الناس عزازين علينا اللي مرضين بهذا الوباء مساكن راه تكرفسوا بزاف. فكنقول لكم حاولوا تجنبوا التجمعات، وحاولوا راه هذا المرض راه الله يستر، كاين اللي كيجي وما كيستحملوش كيديه. بحال درتو الجلبه بحال ما درتوهاش. حاولوا ديروا يعني التباعد، وحاولوا والله يشافينا ويشافي جميع المرضى المسلمين. وهذه هي الوصفه اللي درت معكم اليوم ديال الحامض اللي كيكون مرقد بدون ماء بالاعشاب، كيجي صحي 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 وغادي يعجبكم. يلا حبيباتي، راه كثرت من الهضره فيا الهضره بزاف. حتى الفيديو الجاي تشجيعاتكم وبالمشاهده ديالكم للفيديو من الاول حتى الاخر، حنا كنتشجعوا. وكنقول لكم الله يرحم لكم الوالدين، وشكرا شكرا. الله يبعد علينا ويبعد عليكم السيئات ويبعد علينا هذا الوباء يا رب العالمين. ويلا حبيباتي واخواني الكرام، حتى الفيديو الجاي كنموت عليكم والهلا يخطيكم عليا. الى اللقاء.